في الحلقة السابقة. وأي مؤسسة مؤتلفة تكون مختلفة، والوحدة أهم قنوات وبحور ومحيطات الإنجاز، أن علاقتنا هي علاقة أمل وليست علاقة عمل، والأمل صدق. أعظم بكثيرا من العمل. القائد ليس فرد، القيادة هي سلوك، أن وظائف القائد الاتجاه أو القيادة اتجاه الثقة الأمل. طيب محمد، هلأ ندخل موضوع تاني، وهي كمان من الأشياء اللي أنا لاحظت عليك من العمل معك يعني، ألا وهو موضوع المواجهة. في كتاب قرأته أنا زمان، مش متذكر مين المؤلف، اسمه Crucial Confrontations. وأنا لاحظت أنه أنت بتعمل بهاي الأشياء. فاللي لفت نظري أنه لما يجي واحد، فلنفرض أنا اجيت اشكيك لزميل، يعني بدي اشكي لك عن زميلي يعني بالعمل، اقول لك شوف فلان عمل هيك وهيك وهيك وسوى وحكى لي هيك وقال لي نعتني بالصفه الفلانيه وبعت لي ايميل، بشكي لك يعني. فانت ايش بتعمل؟ وهذا انا لاحظته، يعني انك وانت قاعد وانت يعني ما بتفوتها، تطلب الشخص الثاني اللي انا اجيت حكيت عنك عليه، بتقول له تعال، وبيجي وبتقول له معاوية حكى عنك كذا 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 كذا. طبعا انا الحمد لله هي ما صارت بيني وبينك، بس انا شفتها يعني. اوكي، عشان ركز، كان جبت لك واحد يعني. لا، عشان المشاهدين ما يفكروا اني انا بحكي عن حالي يعني. اوكي، فاول اشي هاي رقم واحد. اثنين، كان في لك موقف، هذا بنحكي عنه بعدين ان شاء الله، او اذا بتحب تحكي عنه هلا. موقف مع التيم اللي لما كنتوا قاعدين تشكلوا زين البحرين، فكان عندك موقف حاسم ومواجهة حاسمة، ومن نتيجة هذاك الموقف اللي كان يعني مدته 15 دقيقة أو أقل، نجحت البحرين نجاح باهر، ودخلت زين البحرين قصدي، ودخلت جينيس بوك اوف ريكورد الأول سكند اوبريتور بياخذ الماركت شير من الانكمبنت اوبريتور اللي هو كان باتيلكو بهذاك الوقت، وما زال اعتقد، مش عارف ايش اسمها هلا، بس اللي هي كانت باتيلكو يعني. فبس فسر لي اول شيء يعني ايش الغرض من ايش الاهداف تبعتك، يمكن هي للمشاهدين تكون اهداف واضحه وسط، يعني سؤال يمكن يكون يعني سؤال مش عميق شوي، بس انا بحب لانه انت بتفاجئني باجوبتك بصراحه. فبس لو سمحت قول لي ليش بتعمل هيك من الاول انسيدنت، انك واحد اجى شكل الثاني هيك، واذا بتقدر ندخل في موضوع زين البحرين ونحكي فيها، او نأجلها لحلقه ثانيه. فتفضل. اولا موضوع زين البحرين ارجو تأجيله للحلقة القادمة. بينما من موضوع المواجهة، شوف، في النهاية، في البداية وفي النهاية، أي منظمة هي عبارة عن تجمع بمجموعة من الناس حول هدف مشترك، المفروض أن يأتي من رؤية مشتركة لتحقيق حلم مشترك. هذا باختصار هو المؤسسة الإنسانية عموما، أي مؤسسة من مجموعة من الناس، ممكن تكون من 2 إلى
ملايين. في النهاية هؤلاء يتشكلون ويأتلفون ويجتمعون ويعملون لتحقيق أهداف وطموحات هذه المجموعة الإنسانية. ولذلك أكبر عائق بين البشر هو عدم فهم الآخر، التي تؤدي إلى التنافر والتناحر مع الآخر، فتهدر الطاقات المحدودة للإنسان والطاقات اللامحدودة للمؤسسة، لأن طاقات المؤسسة تكون لا محدودة بسبب أنها ليست مجموع الطاقات الفردية، هي مجموع الطاقات الفردية زائد التناغم والسينرجي والتفاهم والتعاون collaboration وما غيره فيما بينهم، فتكون لا محدودة إذا تم التفاعل فيها بطريقة إيجابية وصحية إلى آخر درجة. وما يهدم المؤسسات ويقتلها ليس نقصا في الخطط أو البرامج أو الاستراتيجيات أو الرؤية، إنما تقتلها النفوس. ولذلك حتى عند الفقهاء الذين درسوا الشرع الإسلامي ويريدوا أن كلهم رؤية في تفسير، سواء تفسير النصوص أو تفسير الأحداث أو تفسير الخلافات والحكم فيها، قال الفقهاء أو الأصوليون العلة في النفوس وليست في النصوص. فالقاضي الحاقد أو المريض نفسيا أو المنحرف أو الطامع في غنيمة ممكن يكيف النص الذي أمامه مهما كان حاسما وواضحا ليحيد بالحكم عن العدل إلى الظلم. ولذلك هؤلاء البشر نحن نحمل في داخلنا عواطف قد تحول كثير منها إلى عواطف سلبية تجاه الآخر، فيها الحقد لا سمح الله، فيها الحسد، فيها المنافسة غير الشريفة، وهذه كلها فيها الجهل، المرء عدو ما يجهل، أنا أجهل الآخر، فيها الخوف من الآخر الذي يؤدي إلى يعني دير بالك وكذا، الخوف من الخوف، ولازم يكون الخوف من إنه والله يقتله لا سمح الله ولا يسرقه، إنما الخوف من أن يسرق ما هو أعظم مستقبله، إن هذا ما راح يخليني أنمو في المؤسسة، ماخذ موقف مني، تفسير التآمري للأمور، إن هذا من زمان ما يحبني. طيب ليش ما يحبك؟ إذا حبك أو ما حبك هو أنت السبب، لأنه هو إن كان ملك الفعل فرد الفعل لك. كل هذه الأمور عبارة عن حقول ألغام مزروعة في صدور البشر ونفوسها، ولا يلغي ويطيب هذه الألغام، حقول الألغام، حقول السموم الكبيرة، توكسيك، تصير توكسيك اورجانيزيشن. لما يقول لك والله طاقة سلبية ونيجاتيف انرجي، كثير من الناس اليوم يهذرون طاقة سلبية بس ما يدرون كليشيز قاعد اسمه، هذا معنى طاقة سلبية، عدم استواء النفس. تمام؟ وهذه تعالج بالهجوم الإيجابي الإنساني العظيم. الله سبحانه وتعالى يقول في القرآن ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه شنو؟ عداوة، يعني بينك وبينه عداوة، نعم، ولي حميم، كأنه ولي والي يعني وحميم. الحميمية هي القرب الأعظم. يعني تلاشت التي هي أحسن. قل له الله يسامحك، اعتذر، لأن الاعتذار سيزيدك ولن ينقصك. إزالة هذه الألغام
النفسية والعنفوانية والعاطفية والمشاعرية التي قد تؤدي إلى أعمال خسيسة. تمام؟ مثل ما قتل هابيل أو قابيل أخوه هابيل، صح؟ أبناء آدم عليه السلام، بدء البشرية. تمام؟ بسبب الغيرة. شوف كيف مشاعر كيف تنشأ بسهولة وتؤدي إلى أصعب أمور في الدنيا. هكذا البشرية. وأول خطوة لتفجير لإزالة هذه الألغام النفسية هي المواجهة، بأن نواجه بعضنا مواجهة إيجابية، مواجهة هدفها الفهم والاقتراب وليس هدفها الانتصار والابتعاد. فيجب أن توظف المواجهة توظيفا إيجابيا. ممكن توظف المواجهة إذا كنت أردت شر، وأن تقسم هذه المجموعة والمجتمع وكذا، تسوي مواجهات، تصنع مواجهات. الخطوة الأولى صح، لكن هدفها غلط، هدفها للتقسيم، للتفجير المتبادل بين الطرفين. ولذلك أعظم CEO في القرن العشرين من هو؟ جاك ويلش. جاك ويلش of جنرال إلكتريك. جنرال إلكتريك شركة عظيمة، تاريخ كبير، كتب عنها وبحث عنها ويعني الكثير. لما جابوا جاك ويلش حتى يصير CEO كانت شوية في انحدار. انت يا GE. بعدين قال استراتيجيتنا بسيطة، ان احنا كل سوق يجب ان نكون فيها، كل فيرتيكال ماركت، كل سوق عمودي نحن فيه نجحنا فيه، اما ان نكون نمبر 1 or number 2 or we exit this market and create a market whereby we can only be number 1 or number 2. شفت البساطة؟ لكن قوة وعمق هائل. لما تكون نمبر 4 و5 يعني يضيع وقتك في محاولة تنافس يائسة قد لا تكون أو بعيدة أو حالة اجتياز فجوات وتحديات هائلة قد تقتل المؤسسة وكذلك تستنزف مواردها بشكل كبير. إنما ما هي وسيلته الإنسانية؟ في كتاب وينينج يعني الفوز، وينينج كتب the smallest greatest thing، يعني اللي كنت اشتغل عليه سنوات طويلة أول ما مسكت CEO. توقع شنو؟ الريسورسز، الناس ممكن يكون ناس يقول لك بروجكت جديدة، ماركت جديدة، تكنولوجي جديدة. أبدا، يقول that little thing، كاندور، الصراحة، المواجهة. وقعدت 4 سنين 5 سنين أعمق وأؤسس هذه الممارسة الإنسانية الراقية، أن نكون صريحين مع بعضنا وأن نستوعب بعضنا ونفهم بعضنا. هذه كانت الخطوة الأولى في الوينينج، في سلسلة الوينينج، سلسلة نفوز، كيف ننجز، تبدأ بالصراحة في ضوء استراتيجية كبيرة جدا وعميقة جدا وبسيطة جدا، هي أن نكون رقم 1 أو رقم 2 في أي سوق أو أي مجال نحن به. ولذلك دائما كانت نتائجها إيجابية، أن استطعت أن تحكم الجو الذي يحيط بهذه المصارعة، أو أن يكون عندك برنامج متكامل حتى الناس فعلا تجرؤ أن تكون صريحة ابتداء، ثم تمارس الصراحة بلا وقاحة، وقاحة مصحوبة بالحب والاحترام والحرص على الآخر أكثر من الحرص ليس الحرص على الانتصار، إنما الحرص على التفاهم والفهم. ولذلك أنا وظفتها لأني أنا تعلمتها من العظيم جاك ويلش.
فأيضا يعني طبعا من أساليب طبعا أنا أؤمن فطريا وطبيعيا وتربية وكذا. وبعدين أقول هذه كيف أشوفها مثلا عند جاك ويلش في الكتابة فأعظمها أكثر. بس أنت تعرف أنا قرأت جاك ويلش آخر أيامي في ITS لما رحت زين. بس وأنا لسه بقول لك بس كلها صراحة بصراحة تذكر يعني ما بدي أقول لك لسه أنا بس يعني بعدين بدلل عليها من جاك ويلش. أنا فاهم بس أنا بصراحة لسه بدي أقول لك جاك ويلش الويننج كتابه كتبه يعني قبل ما يموت بشوي يعني كان يعني مو جديد يعني آخر أيامه كتب ويننج. أنا بتذكر حتى هو زوجته اللي كتبوه أول ما تقاعد من GE يعني بس من لا من حوالي 17-18 سنة كتب الكتاب. طيب أبو حمد بس هاي كانت آخر أيامك أنت ITS. أنت قديش صار لك تارك ITS زلمة؟ بالضبط أنا طيب بس أنا شفتك بتعمل هذا الإشي في ITS قبل جاك ويلش ما يكتب كتاب. أنت مؤمن بها بالداخل لأن مؤمن بها تربية تعليما ومؤمن بها لأنك قاعد تمارسها بحياتك وشكلت عندك شيء إيجابي أنك أنت تكون صريح. تمام. تمام. هذا الموضوع للجميع. جزاك الله خير أبو حمد. very interesting بصراحة. أجوبتك غير متوقع زي ما حكيت لك أنت. طيب يلا alright. السلام عليكم. عليكم السلام. تشاهدون في الحلقة القادمة. فقال لي قصة كيف أنت سلمته قيادة هذا المشروع. يعني إيش هالتحدي هذا وإيش هالقرار الجريء؟ هؤلاء اللي مبدعين ومتمردين. هذا الارتباط بين الكلتشر والتكنولوجي أيضا يعني حتى نفسيا وثقافيا تصميم التكنولوجيا يعكس النفسية. أنا أول مرة بسمع ربط بين التليكوميونيكيشن أو الكوميونيكيشن بروتوكولز مع الأورجانيزيشن كلتشر وفاليوز. كمل. very nice. طبعا